السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللحظة التاريخية اللي بينتظرها العالم بدأت بالفعل. اسمعني كويس، اللي جاي مش مجرد تحديث في نظام مالي ولا عملة جديدة نازلة السوق. اللي جاي تحول حضاري حقيقي في منطق الثروة البشرية. دلوقتي الكود بقى هو القانون، والثقة بقت هي الفلوس. اللي بيحصل ان الانسانية كلها بتدخل في عصر جديد، عصر اسمه الامتصاص الكبير، اللي فيه كل الاقتصاد القديم بيتسحب جوه نظام جديد، نظام الثقة المشفرة، مش الورق ولا البنوك. القيمة لما تبقى كود، زمان القيمة كانت قرار من بشر، دلوقتي القيمة بقت ثابت برمجي اسمه باي كوين، ونسبته 314,159، وضمان 5 أضعاف. كل وحدة من باي لازم تكون وراها 5 وحدات ثقة. مش صدفة، مش ديكور، دي فيزياء مالية جديدة بتحكم الكون الاقتصادي. ولما النظام ده يشتغل بالكامل، كل شيء هيتسعر من جديد. الدولار، البيتكوين والاثيريوم، السلع، حتى العقارات، مش باي اللي هتتقاس عليهم، هما اللي هيتقاسوا على باي. اللي كان بيحدد السوق زمان هو المضاربة، إنما اللي جاي الكود نفسه هو اللي هيحدد الحقيقة. الصدمة الأولى سيولة الثقة مش سيولة الفلوس. أول ما الشبكات المبنية على باي تشتغل، تطبيقات التمويل، الذكاء الاصطناعي، سلاسل التوريد، الكل هيتسابق يدخل النظام الجديد. بس المفاجأة إن السيولة الحقيقية مش في البنوك ولا في العملات القديمة. السيولة الحقيقية هي الثقة على السلسلة. العالم كله هيكتشف إن اللي عنده ثقة هو الغني، مش اللي عنده أوراق أو اللي معاه باي مش بيملك رقم، بيملك تصريح دخول النظام الجديد. وساعتها أول أزمة مش هتكون في المال، هتكون في الثقة نفسها. القانون الأخلاقي الجديد، كل قرض، كل استثمار، كل تمويل لازم يكون مدعوم ب5 أضعاف ضمان. ده مش شرط قياسي، ده معيار نزاهة. يعني محدش يقدر يولد قيمة من غير ثقة حقيقية وراها. السوق القديم المبني على السرعة والمضاربة هتبدأ تنهار، هتختفي صفقات السرعة وتظهر صفقات الحقيقة. رأس المال المضارب هيتسحب وهيروح للطاقة التكنولوجية، للإبداع الحقيقي. العالم هيبدأ يتحرك من اقتصاد السرعة لاقتصاد الاستقرار. تحول الأصول القديمة من وفرة مزيفة إلى قيمة حقيقية. البيتكوين والإثيريوم مش هيفضلوا أدوات ربح، هيبقوا ضمانات في نظام الثقة الجديد. العملات الورقية مجرد جسر مؤقت. الذهب والعقارات هتبدأ تتسعر بباي لأنها أسرع والأصدق والأوضح. كل نظام هيكتشف إن التعامل داخل منظومة باي أرخص وأسرع وأأمن، ومن اللحظة دي مفيش رجعة. الاقتصاد القديم هيتجمد ببطء لحد ما يدوب جوه اقتصاد الكود. التحول الكبير لما الناس تستعيد سيادتها المالية. الموضوع مش ان النظام الجديد هيسحب السلطة، الموضوع انه هيرجعها لكل فرد. كل انسان هيقدر يدخل قلب النظام بنفسه، يكون صانع اموال مش تابع لبنك، يكون شريك في القيمة مش متفرج. بروتوكول باي بنك هو مش بنك، دي آلة لإعادة توزيع القوة. كل تفاعل، كل معاملة هتبقى مساهمة موثقة في حضارة مالية جديدة. مش فلوس بتتحرك، دي ثقة بتتجسد في كود. كل ما تساهم أكتر كل ما تكبر قيمتك في النظام. المستقبل بيتقسم على 3 مراحل. المرحلة الأولى العالم القديم بيتصدم، السيولة بتتغير، الأسواق بتعيد تسعير كل شيء على مقاس جديد. المرحلة الثانية الأصول القديمة كلها بتترمز، الديون بتتحول لضمانات رقمية، والفلوس الورقية بتبقى مجرد وسيلة مؤقتة للعبور. المرحلة الثالثة الثقة نفسها بتتسيل، الناتج مش بيتقاس بالنقود، بيتقاس بالمساهمة البشرية المؤقتة. الاقتصاد مش بيصدر ديون، بيصدر ثقة. دور الرواد حماة المبدأ. في المراحل الأولى لازم الرواد يفضلوا ثابتين، ما ينجروش وراء الطمع ولا الأسعار. القيمة مش في البيع، القيمة في البناء. الرواد الحقيقيين هم اللي هيحافظوا على الندرة ويبنوا الثقة مش السوق. دول الأوائل. البنوك المركزية للثقة، بس من غير مباني، من غير فوائد، بأخلاق مشفرة جوه الكود. الخاتمة
من المضاربة إلى المزامنة اللي بيحصل مش ثورة مالية بس، دي ثورة في منطق الوجود الاقتصادي. دلوقتي بنتاجر بالمجهود، زمان كنا بنخلق ديون، دلوقتي بنخلق ثقة. اللحظة دي هي بداية النظام الواعي اللي فيه الكود بيعرف يفرق بين القيمة الحقيقية والضوضاء، اللي فيها المجهود بيتقاس والثقة بتتراكم والقيمة بتستقر. ولما باي تثبت الأسواق كلها هتصحى، مش مجرد نظام مالي، ده ميلاد حضارة جديدة.